مرحبا. بدنا تكلمينا في العربي عن شو صار بالعوائل السورية من وصلتوا إلى اليونان؟ أول شيء أول ما وصلنا على اليونان كان في أول شيء كان بعد ما وصلنا على جزيرة أول شيء كان في كتير عالم، بس كان الكل هدفه إنه يوصل للحدود المقدونية باليونان. فحسب كل شخص وين وصل بعد ما وصل بالبالم أي جزيرة وصل إلى، فبعدين كل واحد صار ياخد باص أو قطار أو أي شيء لحتى يوصل للمنطقة المعينة هي اسمها إيدوميني، هي على حدود مقدونيا. وتمينا تقريبا نحن طلعنا مع تقريبا شي 100 شخص، طلعنا كمان أخذنا قطار وباص ورحنا أول شي على العاصمة. من الجزيرة اللي وصلنا عليها رحنا على العاصمة اللي هي أثينا، رحنا بالباخرة. بعدين وقت وصلنا على أثينا أخذنا باص كمان لحتى نوصل على هي مقدونيا، على حدود مقدونيا إيدوميني. وقت وصلنا لهونيك كان في عدد هائل من الناس، فوق 25,000 شخص. كتير كان مو سوريين، في من كل الجنسيات، بس كان كتير في عالم. وكانوا أول شي فاتحين الحدود عم يمرقوا، بس إن كل واحد جاي أول شي وقت الواحد بوصل على جزيرة لازم يبصم وبيعطوه خارطية مشان ينعرف إنه هو قاعد في البلد. بعدين بياخد هاي الخارطية وعلى أساسها بيقدر يعبر الحدود منه. فصاروا وقت لو وصلنا على إيدوميني صاروا يمشوا كل واحد مثلا خارطيته، مثلا وصلان أول واحد بتاريخ الخارطية يمشوه أول شيء يدخلوا. بعدين بعد يومين وقفوا الحدود، سكروهم، قالوا إنه ما بقى في حدا رح يقدر يعبر الحدود. فالعالم هون كلهم صاروا إنه يقولوا وين نروح وكذا وهيك، بس صاروا يقولوا إنه ممكن بكرة تفتح، ممكن اللي بعده يفتح. فهنيك قعدوا العالم، قعدنا نحن تقريبا شي 3 شهور بهاي المنطقة. بعدين قلنا يعني ما في أمل إني نروح. بعدين رحنا على غير كامب. هنيك وقت الكامب بلش برنامج اسمه إعادة توطين، وكل شخص لازم يروح يقدم عليه. بيختار 12 دولة، هن 12 دولة، من بين هال 12 رح يختار 8 دول ويحطهم بالترتيب أي دولة هو بحب يروح عليها أكتر. بعدين بعد ما يختار دولة بروح بيقعد بقى بيرجع على المكان اللي هو كان قاعد فيه، وبينتظر بقى لحتى يتصلوا فيه الدولة اللي اختارته. بعد ما بيعمل مقابلة بعدين بيتصلوا فيه أهل مثلا سفارة الدولة اللي اختارته. بس طبعا هذا بعد انتظار كتير، ممكن يكون 6 شهور 8 شهور أو سنة أوقات. بعدين وقت الواحد بيتصلوا فيه أول شي بيقولوا له أنت لازم تنزل ترجع على أثينا لأني عندك مقابلة مع السفارة مثلا إيرلندا. بس أو مثلا بيقولوا له عندك موعد سفارة مقابلة، بس هو ما بيعرف أي بلد طلعت له. بس نحن إيرلندا، بتوقع إنه إيرلندا بتتصل في العالم قبل ما يعرفوا الدولة. السفارة هي ذاتها بتتصل بالشخص، فنحن اتصلوا فينا قبل ما ننزل على المقابلة نعرف يعني عرفنا إني رايحين على إيرلندا قبل ما نعمل مقابلة. بس في عالم كتير ما بيعرفوا وين رايحين، يعني بينزلوا بالباص على أثينا بس ما بيعرفوا شو البلد اللي راح تطلع لهم. المهم بيعملوا مقابلة بالسفارة. بعد هالمقابلة مع السفارة مثلا الإيرلندية رح يستنوا فترة. هالفترة نحن استنينا 1.5 سنة لحتى يعملوا فحص طبي. وبعد الفحص الطبي بروحوا، بعد الفحص الطبي كمان بعد ما يعملوه بيستنوا فترة تانية لحتى يرجعوا يعملوا مقابلة أخيرة ويحددوا موعد سفر الطيارة. متى سافرتوا؟ نحن سافرنا ب 2017 شهر 11. كم وقت تقضون هناك؟ استنينا باليونان 2.5 سنين. 2.5 لأني كان في كتير تغيير بالمواعيد، مثلا يحددوا لنا موعد الفحص الطبي بعد فترة نسمع أن التغى أو تأجل لظروف معينة، أو مثلا موعد الطيارة بعد ما يحددوا موعد الطيارة يصير ظروف مثلا مناخية أو شيء، مثلا الطيارة ما تقدر أن تطير بسبب الجو أو شيء. فكان كتير صار تغييرات وصار في كتير تأخير لرحلتنا. كل العوائل سافروا مع بعض؟ هلأ في نحن مثلا الجروب اللي عملنا معه مقابلات وفحص طبي وهيك سافروا قبلنا، بس في عالم تموا معنا، يعني صار حظ، شغلة حظ. كل واحد اللي بس كلهم سافروا. كل اللي عرفناهم باليونان اللي طالعين على ايرلندا سافروا، بس في منهم طولوا اكثر، في منهم طولوا اقل حسب. في عوائل سافروا مثلا على بلدين مختلفين؟ كيف يعني؟ عائلة سافروا على بلدين مختلفين؟ في عالم مثلا عندهم اخواتهم
مثلا المتزوجين طبعا رح يعتبروهم كعائلة لحال غير إنه السنجل. فوقت الأشخاص طلعوا إنه على أساس إنهم رايحين رحلة سوا مع بعضهم، مثلا رايحين على إيرلندا على سبيل المثال، رايحين على إيرلندا كلياتهم، ففجأة بتفاجئوا إنه واحد طلع له ألمانيا والتاني طلع له مثلا إيرلندا، فهون ما قدروا يرجعوا يكونوا مع بعض. ففي عالم تقدم مثلا رفض أو تقدم استئناف أو شيء. وقت العالم بتقدم رفض إني ما بدها تروح على هذا البلد، ممكن يختاروا لها بلد تاني، بس البلد التاني إذا رفضوها، إذا رفضوا هذا البلد التاني اللي اختارتهم، ما بقوا بيقدروا يقدموا على بلد تاني، رح يتموا بليونين. إيه، فالعالم أوقات تنجبر تروح على البلد اللي طلع على مشان ما يعني إنه ما في حل تاني، يا أما رح يبقوا بليونين يا أما مجبرين إنه يروحوا. شكرا جزيلا. شكرا.